ما تخافش من الشوك ديالي، انا الالويفيرا كنخدم احسن من هاد القراعي الغاليين كاملين، تيق بيا. عارفه انا كنتلصق شوية، سمحوا لي، ولكن هاد الجل الشفاف ديالي راه حمض الهايلورونيك الطبيعي، كيخليك رطبه بزاف. حجبانك مخربقين، قاد ليهم شوية ديال الجيل ديالي. شوف، كنخدم بحال الغراء الشفاف وكنتبتهم طول النهار. شعرك هايش، دهني شوية مني، كنخليه يولي كيشعشع بحال المراية. كتحرقك الحسانة، هانتي ديري طبقة غليظة مني قبل، هكا كنحمي جلدك وكنخلي جيليت تدوز بسهولة بلا ما تحرقك. إلا حسيتي بجلدك ناشف، حطيني على وجهك 10 دقائق، من بعد غسلي بالماء وغادي تولي رطبة بحال المارشميلو. شوفي، انا مفيدة بزاف، ما تخلينيش في الشرجم بوحدي حتى نكبس. عافاك شاركني مع صحابك وحافظ عليا.